الاشكال راه وين نستعملوا هذا، يعني حنا في بعضنا مازال ما تفاهمناش وين بلاصة نستعملوا الواحد مليار دينار جزائري وضرنا عام. انا نشوف البرنامج تاع 21 مازال ما كملناش. normalement ما نلحقش عليه انا في 24، البرنامج تاع 21 normalement رانا خلصنا، ما نلحقوش عليه في 24. والواحد مليار تاع 23 لدرك مازال ما انطلقناش في الاشغال، ولا ربما الاشكال راهو فينا. يعني وقتاش la notification وقتاش درناها تاع المليار دينار؟ En quelle date en 2023؟ فيفري. عام مازلنا في les inscriptions، وعلى الاقل يعني احتمال كبير انه الاشكال راهو وين نستعملوا هذا، يعني حنا في بعضنا مازال ما تفاهمناش وين بلاصة نستعملوا الواحد مليار دينار جزائري وضرنا عام. الجيري 360 تتمنى لكم رمضان كريم.